من كنت نايم. تدري البارحة ما قدرت أنام بسبب صوت شخيرك؟ إيش قد تسمع هذا الكلام وتنزعج بسببه، وتحاول تتجنب تصير ضيف عند أحد حتى لا تزعجه بصوت شخيرك بالليل. الشخير يصير بسبب انسداد الأنف وخاصة أثناء النوم، أو التهاب الجيوب الأنفية أو تضخم اللوزتين. زين شلون نتخلص من مشكلة الشخير؟ اليوم وفرت لك قطرة راح تساعدك تتخلص من كل هاي المشاكل اللي ذكرتها، وأيضا راح تساعدك تتنفس بشكل طبيعي ومريح. القطرة عبارة عن خلاصة أعشاب ومواد طبيعية راح تقاوم وتعالج جميع مشاكل الجهاز التنفسي، وطبعا راح تبين نتائجها خلال فترة قصيرة. للطلب والاستفسار أكثر مراسلة الصفحة. صحة وعافية.